ميدانيا أعلن سلاح الجو الأوكراني اليوم أن الدفاعات الجوية أسقطت 34 من إجمالي 35 طائرة مسيرة أطلقتها روسيا في هجوم كبير خلال الليل على 12 منطقة أوكرانية. وذكر سلاح الجو في بيان أن روسيا أطلقت مسيرات على عدة دفاعات ليل أمس، واستمر دوي صفارات الإنذار في العديد من المناطق الأوكرانية في الوسط والجنوب الشرقي والشمال لساعات. كما وأكد المتحدث باسم القوات الجوية الأوكرانية يوري إيهانت اليوم أن أوكرانيا تمكنت من إسقاط 2900 من أصل 3700 طائرة مسيرة أطلقتها روسيا منذ سبتمبر من العام الماضي 2022.